ترقص فرحان مكيف الاثول، ولك افلي تطفر، ترى راح تتورط يا الاغبر. ويسمع كلام، ولك روح، ولك راح يطيح حظك. خير خير حبيبي، ايش فيك؟ صوتك واصل راسك، خير؟ لا، ما على فيلم. اوه، فيلم زواجنا، هاي نفس ابو المثل قال. يوم النكسه. اذا تريد تتذكر شبابك شوف فيلم زواجك. شوفنا شوفنا ايش قد حلوين، الله. انا ما داج اشوفه على مود هذا السبب. ها؟ لا، قلت بلكت بالاعاده يعني اقدر اطفر واخلص من الكارثه. ما كارثة؟ إيه. أنا كارثة؟ لا، وبتقولها قدامي؟ إذا أنا كارثة ليش ما تطلقني؟ طلقني طلقني. ايش فايدتي؟ غير زوج انا ومكة على مؤخر 70 مليون، منين اجيبهن اني؟ ابيع الكلى؟ ويمكن عن قريب راح اسويها. هالدرجة؟ لكن هالدرجة معقولة؟ بس مو صوتك، صوتي أني ما أعرف ليش أسلوبك زفت وياي هيجي، ما أعرف. زفت؟ صدق على طاري الزفت، شنو اخبار الوالده؟ ايش عليها الوالدة؟ لا شاش. شنو هاي؟ عقد زواجنا شو سوى عندك؟ والله طلعته، قلت بلكي القى تاريخ انتهى صلاحيه كسبايه، عبالي مثل الاكل، طلع ويا الموت لزقه. لكن انت ليش ناوي تضوجني؟ لا، وبنفس هذا اليوم ليش؟ نفس هذا اليوم؟ ليش شكو حدث في مثل هذا اليوم؟ لا، عيد ميلاد زواجنا يا ناصح. لا، البقية بحياتك، كنا على الطريق، لا حول ولا قوة. اشو وقفت؟ وأنا كل عيد ميلاد زواجنا أوقف 10 دقائق حداد على هذا اليوم المصخم.